عليكم. السلام عليكم. رقبتي. سلام أخي كيف أقولها؟ السلام عليكم ورحمة الله. البس النظارة عشان لا أحاول. السلام عليكم الله وبركاته. معكم هذا اليوم حنلعب لعبة. ايش في؟ يجينا تحدي الحلاوة الحامضة. طبعا بناس اكتبوا لي بالله عليكم تحت في الكومنتات. الخطأ دي بالله قفل دي لما يا اخي شغال عندك سبرنت انا. يا لي ايوه كده. هنعمل اليوم تحدي الحلاوة الحامض. طبعا لا يا عيال اكتبوا لي تحت في الكومنتات. حمرة بالله عليكم اكتبوا لي تحت في الكومنتات. انا اقول من اول مقطع اخر مقطع شوفوه انا اقول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم معاذ بخاري من قناه معاذ بخاري. نقول زي كذا بورلي بور لا يصرف ما تعرف تقولها. يلا تمام. حنعمل تحدي الحلاوه معكم كذا. لا طول عليكم. يلا بسم الله. حناكل دي الحلاوه. مين اول واحده ياكلها؟ لا انا وياك مع بعض. يلا جيب هذه. خذي انا الاكبر. والله انا الاكبر. اقول لك حامضه حتفيها في وجهي. والله انا اكلها. انا متعود على الحامض. طيب يلا على فكره والخسران ما يكملها يشرب 5 كاسات مويه. وين 5 والله 5 ابشري ما طلبت. خلاص يلا هذا حينزل في قناتي كمان. والله ينزل في قناتي اقسم بالله. طبعا شوفوا تمام. فكه ما تعرف فك حمرة. والله انك سبق ناكل شوي ها كلها. والله كلها. وين وجهك لو سمحت؟ والله كلها ورب الدين كلها. شوفوا انا حاكلها كلها بلقمه مالي دخل. لقمه فكده حاجه فاتت. لقمه يلا واحد. يلا يا ورع. يلا انت اول. ما شاء الله عليك تعرف تاكل زي الناس. يلا بسم الله. يلا واحد 2 3. ايش بك والله ترى العيال ما تحمل الحموضه. شوفوا قد ايه بالله حق ناكل. شوفين دي حمره زي الزبيب. فوق الحمره اللي جوه القصيره كده تقوم مدفره كده. هذه حاكلها دفره. ايش بك كلها ورع. يلا واحد 2 والله ما تحمل الحموضه. يلا كده حلقه فاتح قفيفي. كل حلقه الفاتح واحد. والله لا هاتوا يلا واحد 2 3. في تمر. بلة والله بزة. خلصت. شوف خلصت. والله قاعد تاكل ربي ما خلاص. ايش ده؟ والله من عيونكم اني اكلتها. والله لعيونكم. يعني يمكن ننزل ماينكرافت. لا حنزل. لا بس انا في التنافس في سوني. خلاص تعال واخر واحد خلص. سمك يا عيال. والله تعمل العقاب يعني تعمل. لا قلت له ما يخلي صار. في عقاب قلت له ما يخلي في عقاب. هذا بدور طلعتها ترى بدور حقتها. عقاب تشرب 3 كاسات مويه. ارحم امك هناك. لا سبسكرايب. مع السلامة. السلام عليكم. باي يا ورع. قفل الكاميرا. قفل الكاميرا. كيف كذا؟ ايوه قفل. كيف اقفل؟ استنى لا مو معنا. اسمع يا عيال اذا اشتركت في اشتراك في القناه ترى بدأت والله قناته خايسه اقسم بالله. لا حد يعطي لها وجه وربي كمان يا عيال. المقطع ينزل سلام يا جماعه وصل 54 مشاهده.
في المية اقسم بالله في المية. صح افتكرت والله 150 مشاهد يمين بالله يعني فجر امها لايكات صح؟ ايوه ومع السلامة لما نلاقيكم. دقيقة قفل لا تنسوا اللايك والسبسكرايب ولايك وشير وش كمان كل شيء في العالم كل شيء حتى شطر على كتب كل شيء صح؟ والله صامت يعني طب شوف يدي كيف اقفل شوف يدي كيف انا قفلان يا عمي قفل ما ايش بمير هذا استنى